أي حد لو ما شافش الوصفة دي وما قامش نفذها من سهولتها ومن كل مكوناتها المتوفرة عندنا في البيت. طب كوبايتين سكر و3 معالق جيلاتين هنعمل منها كيلو وزيادة. يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو ده ويعمل شير على صفحته ويصلي عند حبيبك محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. معايا هنا كوبايتين من السكر، عليهم المَيّة، عليهم نُص كوباية من العسل الجلوكوز. أنا كاتبة لكم المقادير عشان ما تتوهش منكم، تاخدوها screenshot. هنحطهم على النار، على نار هادية على ما نجهّز بقية مكوناتنا. معايا هنا 3 معالق من الجيلاتين هاقلبهم في ربع كوباية من المَيّة السخنة زي ما أنتم شايفين كده، وهاركنهم على جنب، ونجهّز مع بعض الصينية بتاعتنا اللي هنحط فيها الوصفة بتاعتنا النهارده، تمام؟ عشان أول ما نخلّص كل الخطوات لازمًا تتصب في الصينية على طول، ما نسيبهاش ولا لحظة واحدة، تمام؟ دي أهم حاجة. اعملوا الخطوات بالترتيب زي ما أنا منزّلاها لكم، الوصفة تطلع معاكم ناجحة 100% بإذن الله. هنا الصينية دهنتها دهنة من الزيت، حطيت عليه ورشّيت بقى جوزة الهند. أهم حاجة جوزة الهند تكون طبقة سميكة أو تقيلة كده. زبيب، أي بقى فواكه مجففة، أي حلويات أنتِ حابة تحطيها، حطيها، تمام؟ هنا بقى رُحنا بقى السيرب بتاعنا اللي إحنا هنعمله التقيل. أهم حاجة نفضل نقلّب فيه كده لحد ما كل السكر والعسل الجلوكوز يدوب ويتقل معانا ونوصل للقوام المطلوب. هاورّيكم القوام المطلوب وهنختبره إزاي. هي هتاخد معانا في حدود ربع ساعة. هنجيب بقى كوباية كده فيها مَيّة ساقعة ونبدأ نختبر. كده لسه مش تمام معانا، تمام؟ هاورّيكم القوام المطلوب. لازمًا تبقى الكورة لينة كده ولا ناشفة ولا س سايبة. لازمًا تكوّريها كده تبقى كرة طرية كده وشفّافة، تمام؟ دي القوام المطلوب. هناخدها بقى ونروح نكمّل بقية خطواتنا. هناخد الجيلاتين نحطه بقى في العجان بتاعنا وهنحط عليه مَيّة ورد، معلقتين مَيّة ورد ونقطتين آآ أسانس حليب. ممكن نستغنى عنهم الاتنين ونحط فانيليا لو مش متوفّرين عندِك خالص. ما توقّفيش نَفْسِك على أي حاجة يا سِت الكل. هنضربهم بقى في العجان كده وننزل بالسيرب بتاعنا وهو لسه سُخن، س سرسوب كده بالراحة عشان خاطر الوصفة بتاعتنا تفضل تطلع معاكِ ناجحة 100%. زي ما أنتم شايفين كده. ممكن تستخدمي المضرب اليدوي وحد يساعدِك يصُب كده بالراحة سرسوب كده، تمام؟ هنفضل نضرب برضه في العجان لمدة 10 دقايق. هاقول لِك إزاي تعرفي إن وصلنا للقوام المطلوب والّا لأ. تمسكي كده وتعملي خطوط كده. لو لقيتِ الخط اختفى بسرعة يبقى كده لسه عايزة ضرب كمان. لو الخط وقف معاكِ للحظات كده ما اختفاش بسرعة يبقى كده القوام المضبوط. زي ما أنتم شايفين كده وأنا باعمل لكم أهو. الخط مش بيختفي معانا بسرعة، يبقى كده وصلنا للقوام المضبوط للوصفة بتاعتنا النهارده. شايفين؟ هاعمل لكم كمان اختبار بالصوابع. تمسكيها كده تلاقيها بتشد كده ما بين صوابعِك جامد جدًا، بتمُط كده. خلاص، في لحظتها نكون صابينها في القالب عشان ما تجمدش مننا في البولة بتاعتنا، تمام؟ طبعًا هاغطّيها برضه بزبيب وجوزة الهند واغطّيها برضه بكيس كده ونسيبها 3 ساعات على الرخامة لمّا تجمد معانا. هنبدأ نقلبها هتتقلب معانا بكل سهولة. هنبدأ بقى نقطّعها ونجيب برضه جوزة الهند ونقلّبها برضه في جوزة الهند عشان تبقى متماسكة واللي ياكلها ما تلزقش في إيديه، تمام؟ شايفين؟ أحلى قشطة هتاكلوها النهارده. ما فيش بقى تسلم إيدِك يا مرمر. وصفتنا نرصّها لكام من 10. ما ننساش نصلّي على النبي في التعليقات عشان نكسب ثواب أنا وأنتم، وانتظرونا في وصفات جديدة لحلاوة المولد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.